والسلام سلام خواتاتي الزوينات، صحاباتي الفنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين مهنين، ما ناقصكم خير. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، اموركم كلها تمام. قبل ما نبداو نصليو على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو جديد ونهار جديد وروتين من الروتينات ديال كل نهار. المهم انا عطاني نشارك معكم هذا النهار كيف ما جا. المهم طرفت الصالون، مشيت للكوزينه ما لقيت والو، لقيتها ناشفة، ما لقيت فيها، ما بقى عندي حتى شي حاجة ديال الفطور. صافي انا خرجت انا وولدي، مشينا للمخبزه نجيبوها كمان باش نفطروا. ايوا كل نهار ورزقو، كل نهار وشنو مكتب البنادم ياكل. المهم هنايا مشينا للمخبزه، واليوم درت فطور ديال الزوافريه. جبت انا ملي تنرى النهار اللي ما تيصبح عندي فيه حتى شي حاجة كيدوخ ليا عقلي، ما كنعرف زعما ما كنعرفش شنو باش غادي نفطر. ما تيعجبنيش الصراحة نفطر بالباكيط ولا ما عرفت. المهم الله يسمح لينا من نعمته، واللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال، وكل واحد كياكل داكشي اللي مقسم ليه الله، وكل نهار ورزقه. صافي هنايا المهم ديبانيت راسي حتى على ما حتى وكان زعما نوجد داكشي اللي مولفه نوجد ان شاء الله باذن الله. وانا ملي غادي نكون غادي نوجدو راه ضروري ما غادي نبارطاجي معكم ونشارك معكم. المهم اللي درتها اليوم ها نتوما معايا. دابا انا واخده لقطات من الصباح، بديت حطيتهم هما الاولين في المونتاج وكنهضر، سمحوا لي المهم تسمعوا صوت التلفازه. كنهضر ايوا تنخلي، ايوا ما تنعرفش دابا، مازال ما عارفاش نهاري كيفاش غادي يكون، شنو غادي ندير فيه، وانا هاد اللحظة وانا تنهضر. ايوا صافي هنا من بعد ما فطرنا الحمد لله، اللهم اديم نعمه وفضل من الزوال، ونصبت غديوه، درت مريقه بالبطاطا في الفران وصافي. هنا جيت نشطب اختي الصالون وبيت الناس وال couloir. اختي قتلتنا الغبابر والتفرتيس وداكشي، راك عارفين ما تيتقاداش. انا واخا نشطب حتى 3 4 المرات، راه وقت ما نشطب غنخرج بحال هكذا، حيت كاينه قدام الدار واحد الوسعه، وديك الوسعه كتدخل واخا نايض فيها الشجر وداكشي كتدخل الغبرة. ايوا اختي وعاد à part زعما الغبرة، البلاصة اللي كتكوني كتجلسي فيها وتاكلي وتشربي وداكشي ديما كتكون هكذا دايرة. ها والله يعطينا اختي غير الجهد. اما اختي حنا ربات البيوت كتبقى حياتنا تتعاود، داكشي اللي كديريه اليوم كديريه غدا، تديريه بعدو، تديريه 1 2 3 4 المرات في النهار. المهم الحمد لله عليها، اللهم لك الحمد. صافي هنا اختي جبت هاد الكركوره ديال الجبل ديال الحوايج اللي كنت صبنت والبارح. ايوا هبطوا ليا راجلي من السطح. صافي دابا غادي نبدا نطويو ونرجع لبلاصتو. عندي الطويان ملاوط زعما غير كنطويها باش يتطواو وصافي، راه ما زعما ماشي عندي هيك الطوي الواعر. ايوا صافي. المهم غير ما يبقاوش هكا مكركرين ومجمعين في بلاصة واحدة ومشتين. واخا انا متاكدة ان واحد شوية غادي نعاود نلقاهم مليوحين في شي قنت، حيت دابا انا عندي مشكلة، عندي الحوايج اكثر من البلاصة فين يداروا الحوايج، تبارك الله كثير على البلاكار. ايوا صافي اختي. المهم كنزحم داكشي اسكيفي، ملي تتبغي تجيب شي حاجة تيعاود يطيح كلشي، وليدين اختي اللي يعاودوا يرجعوا داكشي اللي طايح كاينينش. خاصك تعاد تسالي نتيا من الكوزينة ومن داكشي اللي في يدك وتمشي عاوتاني تعاودي تجمعيهم. ايوا ماشي مشكل حبيبه ديالي، معليش هادشي اللي عطا الله. المهم هانتوما معايا اختي. صافي انا ما شاركتش معكم غدايا، كي قلت لكم درت مريقه هكا ب les frites، درتهم في الفران وصافي. اختي درت شليضه وقطعت شوية الدلاح، والله يخلف الله يعمر. هنا اختي من بعد الغداء مباشرة ملي غسلت الماعن ديال الغداء، قلت راه ندير واحد الكويكطه ديال الحريره تبقى العشاء، زعما نحيدو عليا قبل ما نجلس، ما حيت زعما باقي الدم سخون. ايوا صافي اختي جبت هاد الكوكوطه هادي، درت فيها الحمص الربيع والكرافس، ودرت اختي هذوك الحبات ديال المطيشه هكاك صاينين، انا كنديرهم صاينين. من بعد عاد كان au lieu زعما ما نسلقها بوحدها وعاد نطحنها، كنسلقها معاها ومن بعد تنهزها نطحنها. المهم درت البزار، السكينجبير، الخرقوم عرق، واحد الطريطيقه ديال القرفه، شوية السمن والملحه. انا ما تنديرش فيها الزيت، وكون كانوا طريفات اللحم يكون احسن. حكيت بصيله بعد حكيت البصله وصافي اختي، وغادي نديرها فوق البوطه ونروي عليها، نسد عليها ونخليها. هادشي زعما اللي كنت ناوية. الساعة اختي القدر شاء حاجة اخرى، طفات لي اختي البوطه. انا يلاه درتها فوق البوطه رويتها، كنتسنى غادي تصفر، غتصفر، جيت نطلع عليها لقيتها طافية البوطه. هنا فزكت العدس، من بعد تنحيد هذوك الحبات ديال المطيشه عاد نلوحو. صافي هنايا غادي نروي ونسد عليها. الساعة اختي كي قلت لكم القدر شي حاجة اخرى، صافي سكتات لي البوطه خوات. صافي هو يقول لي راجلي زعما يلاه صافي يلاه نخرجوا سليمان. صافي خرجنا هنايا لبسنا خرجنا، قلت ليه مرحبا، انا اصلا انا زعما طالبه على الله. خرجنا هنايا ديناه يلعب واحد شوية. هنايا دابا البلاصة فين انا ساكنة ما كاينش بزاف ديال les choix، ما كاينش الاختيارات بزاف. صافي اضطريت انني ندي الماكدونالدز زعما حيت ما كاينش البديل. صافي ديتو يلعب شوية وكلينا نيت تما اللي قسم الله. المهم اللي درتها نتوما معايا، اختي راه ما قاده فرحه. ايوا صافي اختي ما عندنا ما نديرو للوليدات خاطرهم. واخا اختي المقاطعة، واخا كلشي ما كاينش البديل اختي. ايوا ماشي مشكل، مرة ماشي مشكل. صافي هنايا ديتو اختي نلعب، المهم كلينا لعب تا شبع وداكشي. صافي واختي قلت ليها راجي نضرب دويره في مرجان. الساعة اختي باقا انا مازال زعما ما وصلت لذاك ال niveau ديال انني نبقى شاده التليفون ونصور، ما قديتش، حشمت زعما نبقى شاده التليفون ونصور على خاطري ونصور زعما les promotions داكشي، واخا ما كاينش زعما شي حاجة. حشمت اختي نبقى نصور في داكشي حدا الناس، مازال ما زعمتش. هنايا تنقلب على pâte à filo، مع كنت ناوية ملي نرجع ندير الحريره وناخذ هذيك la pâte à filo نعمرها بشي حاجة. ساعة ما لقيتهاش كاع، تنقلب هنا زعما في الثلاجة ما لقيتهاش. صافي خديت منها غير الزبدة وداك الشيء صافي ومشيت. ايوا اختي هذا هو اللي كان هذا الفيديو ديالي ديال اليوم. ايوا واخا راه مخربق زعما راه ما فيه حتى شي حاجة مفيدة، ولكن ان شاء الله نشارك معكم ان شاء الله شي حاجة مفيدة من هنا للقدام. انا دابا غير كنلوح حيت خصني نلوح، ما عندي ما ندير، خصني زعما نلوح فيديو كل نهار ولا على الاقل نهار نهار لا، الا هي كي قلت لكم فيها الخير ومكتابه وصدقات مرحبا، ما مكتابش وداكشي راه ها انا ملاهيه هاد الساعة تيطلع ليا الزعاف. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know. صافي هنايا وصلنا للدار على خير وبخير الحمد لله. صافي نشارك معكم دغيا دغيا شنو جبت معايا. جبت معايا هاد جبال فن ما فيه لتحت هذاك ال collier ديال ال fruits rouges، كاين ديال ال fruits passion وكاين اختي les fruits rouges ديال ال fruits rouges فن، كتاكلو كتهزي من لتحت هذاك ال collier تيجي واعر. المهم خديت منه واحد ال pack وخديت زوج لتر الزيت، كيشتو داك النهار كان ساهل ليا والله، بقيت كنطيب غير بالزيت البلدية عاد شريته اليوم. وخديت الطاسه ديال الزبدة هذيك بغيت ندير بها شوية الرغايف وخلاص. خديت الزبدة الاخرى ديال الماكلة، وخديت اختي هادي زعما ديال ضامتي ديال المشاوي، باقي عندي شي جنيوحات اللي كنت قديت معكم déjà. وشوية الفخاد بغيت نديرهم زعما في على هاد الطريقه، واخا ماشي صحيه، ما ديروش بحالي. اختي ولدي لصق على داك الكاس. صافي هنا اختي باقا بحوايجي، دزت هو الاول ركبت البوطه باش نرد الحريره نخليها طيب ان شاء الله اللي درتها صافي اختي بركة حتى الغدا ان شاء الله ونكمل معاكم. هنا غادي نقول لكم السلام عليكم حتى الغدا ان شاء الله ونكمل معكم الحريره وشنو غادي ندير معاها، ندخلها ان شاء الله في الفيديو ديال الغدا باش ما يجيكمش الفيديو طويل ونبقى ما نحط غدا. المهم قبلوا عليا وسمحوا لي، سمحوا لي على هذا الفيديو اللي مخربق مشقلب ما فيه حتى شي فائدة، ولكن كنتمنى انكم تفرجوا فيه واخا ما فيه حتى شي فائدة. يلا بسلامه عليكم.